يصنعوا بطولات مفقودة لم يصنعوها حتى في أرضهم. فالذي استعمرته فرنسا 132 سنة وهو يرزخ تحتها وهو حان رأسها وهو مستعبد منبطح، وبل جندت من أبنائهم من يقتلون في الجزائريين. ويأتي ليقول لنا أنه كان في تاريخه أبطال مثل يوسف بن تاشفين، وأنهم أدخلوا الإسلام وفتحوا الأندلس، مع العلم أنه كان مجرد إيالة تركية لا قرار له في أي جزائري أن يتحدث، بل كانوا إما رقا أو غلمانا أو عبيدا للأتراك، وبعدها أصبحوا من الحركيين أو ممن يطبل أو نسميهم بأبناء الفرنسيين. الذي يريد أن يصنع تاريخا في الأندلس وهو يعلم جيدا أنه كان مجرد غلمانا عند العثمانيين، وآخر داياتهم كان دايا يسمى الداي حسين، وهو منطقة أزمير في تركيا. فالقرار السياسي والعسكري والاقتصادي المادي في كل تاريخ الجزائر لم يكن أبدا لأبناء الجزائر، وإنما كان للأتراك، وبعدها أصبح للفرنسيين، وإلى يومنا هذا ما زال للفرنسيين. حينما تحدث عن التاريخ أنا عدت مباشرة إلى الوزير السابق الجزائري نور الدين بوكروج، الذي أوضح أن الجزائريين منذ الاستقلال أصبحوا هائمين في تاريخ الدول الشقيقة، ويريدون صناعة تاريخ ووهم وانتصارات لم يجدوها، لأن أرشيفهم ووثائقهم لا وجود لها، لأنها كلها كانت يا إما للعثمانيين يا إما للفرنسيين. فبالتالي من أجل أنه إيجاد مادة لتخدير العقول في الجزائر يجب أن يتراموا على تاريخ الدول الأخرى. بالنسبة لتاريخ المرابطين والموحدين والسعديين والوطاسيين وغيرهم، أقول أن عاصمة الحكم السياسي والقرار السياسي وانطلاق الجيوش والحملات الاقتصادية بل والرسائل حين تأتي إليها والرسل التي ترسل تأتي إلى عواصم المغرب ولا شيء غير المغرب. أما الذي يريد أن يركب على هذا الأمر أقول له لو كان هؤلاء منكم مثل الذي يدعي الآن أن موريتانيا كانت شيئا وهي لم تكن شيئا ذي قبل، وإنما كانت أراضيا يحكم فيها أمر المسلمين من خلال سلطان الدولة المغربية، يصدر الأمر من مراكش أو فاس أو من مكناسة فيطاع في موريتانيا ويطاع في الجزائر ويطاع حتى في القيروان في وقت مضى. فالذي يريد أن يصنع علينا هذا التاريخ الآن نقول له حتى وإن كنت فنحن من كان يحكم ونحن من كان يرفع الرايات، وفي أندلس لنا تاريخ يشهد بكيانه البنيان وحتى الأرض بل وكتب التاريخ عند الإفرنج والفرنسيين. أما الذي حدثنا الآن عن التطبيع وما إلى ويحاولون الركوب عليه ودغدغة مشاعر أسعد الشرعي لحدود الساعة لا زلتم لن تعرفوا هذا الشخص من يكون. هذا الشخص لا يمكن لأحد أن يقوده كما يريد، وهو يعلم جيدا أن حينما تدغدغون مشاعره بكلمات التطبيع ونعلم أنه يختلف معنا وقراره يخصه ولا يعنينا، ونحن أيضا نحترم قراره ووجهة نظره، لكن لم نكن أبدا من الشتامين واللعانين والذين بدون أخلاق والذين منحطين لا في سياسيهم ولا في شعبهم مع كامل الأسف الشديد. حينما تسبون الرجل وحينما تتطاولون على الناس وحينما تدعون الإسلام نقول سبحان الله، نعلة الله على هذا الشيطان الذي كذب عليكم وقال لكم أن الإسلام بالتسمية وليس في أخلاقكم أو في أفواهكم، لأن الإسلام من سلم الناس من لسانه ومن يده. الذي يتحدث على أنه التطبيع أصبح يتحكم في المغرب وما إلى ذلك، أقول لك أخي الكريم أن الخلاف السياسي بين النظام في المغرب بين النظام في الجزائر والمغرب لم يكن وليد اليوم أو وليد العلاقات السياسية بين الخاصة بالدولة المغربية، وإنما كانت منذ أن خرج الاستعمار الفرنسي وصوت جدك على أن تكون بلادك متعاونة مع فرنسا وفق اتفاقية شروط إفيان، ففرضت فرنسا على جدك وأنت ورؤسائك ومن يحكمك اليوم أن تكونوا معادين للمغرب وللشعب المغربي، وأن تكونوا حجر عثرة في توحيد شمال إفريقيا وفي توحيد شعوب شمال إفريقيا. فخلقتم ما يسمى بتنظيم البوليزاريو وادعيتم أننا اعتدينا عليكم في عهد الأمير
الخائن بوخروبة أو عفوا عبد القادر، ثم ادعيتم أننا هجمنا عليكم في 63 واستمر هذا الأمر. جاءكم ملك رشيد يدعى محمد السادس قال لكم نحن وأنتم لم نكن ممن تسبب في هذه المشكلات، فتعالوا إلى ورقة بيضاء نضع ميثاق شرف نصلح العلاقات لما فيه وحدة الشعوب ولما فيه وحدة المنطقة. ولكن لأن الرأي ولأن القرار السيادي لا يمتلكه لا تبون ولا غيره ولا شنقريحة، يأتي من الفرنسيين، صدر الأمر بقطع العلاقات ويا ليتكم قطعتم حتى أفواهكم النتنة، إعلاميكم ومثقفيكم ونظامكم ورئيسكم.